السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد من بودكاست جرافيك بلس، واللي بادئينه بعنوان بتصرف فلوس التصميم في ايه؟ يعني احنا بنينا اصلا الفيديو النهارده على السؤال ده بناء على الموضوع نفسه واللي هنتكلم فيه النهارده. فكان رد الناس اللي موجوده معانا ميسره سامي. الاول كنت بدلع بيهم نفسي، بس دلوقتي بقى جزء كده وجزء اطور بيه حاجات ناقصه في الشغل. الدنيا خربانه والنصب شغال، ده حقيقه بجد فعلا. ماجد متجوز تمام. الله يعينك يا ماجد. برسوم كاتب ايه؟ ماجد كاتب كمان موبايلات، تطوير ده في الحاجات اللي هي الفائض، يعني زياده موبايلات وتطوير في قطع الكمبيوتر. عندي مشكله مع الموضوع ده من زمان، بحب الجديد دايما. عظيم، حلو الكومنت ده على فكره. احمد اسامه لما يجي بروجكت في نفس الرقم ده اوكي تمام قفلها اصلا. برسوم كاتب صرفت بتاع 8000 على اللبس والاكسسوارز الشهر ده، ما شاء الله اللهم بارك. يعني تمام، ده 8000 ليه يا برسوم؟ نورة ميك اب وملابس. عظيم التوفيق ليك يا نورة. ميسرة ام جاست تمام جدا. عمر زيات على حياتي قهوة واكل وفواتير وايجار، الله يعينك، عظيم جدا. اوكي. احمد اسامه قبل كده حوشت وجبت جهاز احلامي الحمد لله، ولما جبته مفيش شغل بمعنى الكلمه، كله حاجات بسيطه جدا الحمد لله. طيب عظيم، طيب ان شاء الله تتحل المشكله ديت. عمر زيات لما تحسبوا السعر تحسبوا تمام. تمام. برسوم كاتب والربع التاني على البيبسي دايت، اللي هو اصلا هي مقاطعه يعني. تمام جدا، شكرين يا برسوم. احمد اسامه اوريدي نبهوا حته المقاطعه، تمام جدا. الدولاب فاضي زي الفل. الاول ازيكم عاملين ايه الاخبار؟ في الغالب لما بيجي لك فلوس او مبلغ من الفلوس بتروح على طول دايركت تشوف انت نفسك في ايه اللي بيروح يصرف بره، واللي بيروح يشتري حاجه جديده، هدوم جديده زي ما برسوم كان كاتب، واللي بيروح يجيب يطور من حاجات عنده، مثلا لو هو اوريدي شغال بشكل مستمر وعلى طول وعايز يطور، واللي بيروح يعمل ويخلي في كل واحد ليه طريقته في السفر. في ناس بتسافر، في كل واحد ليه طريقته في الصرف. بس يعني من فتره كده كان جات عليا فتره اتكلمت في ايه، دخلت دورت على فكره اداره المال وفكره التطوير من او الاستثمار والباسيف انكم والكلام ده كله. دخلت سمعت فيه يعني كتير، من باب ان انا يكون عندي معلومات وفي نفس الوقت اقدر يعني استغل الموضوع لصالحي واطور من نفسي. فليه لا، يعني الموضوع هيكون لذيذ برضه. ف يعني جيت قعدت كده ايه في لحظه تأني مع نفسي، فاللي هو طيب ما هو احنا بالنسبه لنا كديزاينرز، انت كمصمم جرافيك ايه ظروفك؟ يعني فين راس مالك؟ فين اصلا الفلوس اللي بتيجي ديت المفروض تروح فين؟ من فتره طويله لما انا زي ما لسه قايل دلوقتي كنت بنسمع في موضوع اداره المال والكلام ده كله، كان بيقول لك ايه، ان انت لو الانكم او الفلوس اللي داخله لك نفس الاوتكم مهما كان، لو حتى بتاخد 1,000,000 جنيه فانت فقير. طول ما انت الانكم نفس الاوتكم او الانكم اقل من الاوتكم فانت كده ايه، في طبقه الفقير. انت تبقى غني لما يبقى الانكم اكتر من الاوتكم، طبعا بالنسب بتاعتها. فخلينا نشوف كده ازاي نخلي اصلا، يعني انا كنت اتمنى بصراحه الحلقه بتاعت النهارده ديت يكون ضيفنا فيها خيري الفيشاوي. احنا كنا قبل كده عاملين حلقه مع خيري كانت جميله جدا الصراحه، موجوده عندنا على اليوتيوب. فانا كلمت خيري فقال لي لا احنا عايزين نحدد حلقه كده ما يطلبه المستمعون، الناس عايزه تسمع عن ايه بالنسبه للمجال بتاع خيري، وايه نتكلموا فيه في حلقه ان شاء الله. فدي هنشوفها ان شاء الله من خلال استطلاع راي من خلال التليجرام او من خلال قناه اليوتيوب. بس انا قلت بقى خلاص انا هطلع اتكلم في الموضوع ده لان الموضوع ده بجد مهم يعني. فانت بالنسبه لك ايه راس مالك، او انت الفلوس المفروض ازاي تستثمرها كجرافيك ديزاينر؟ انا مش بتكلم دلوقتي ناس مستثمرين، انا بتكلم مع ناس اوريدي جرافيك ديزاينرز تفكيرهم طبيعي جدا ان الفلوس دي داخلالي فانا بتعايش بيها، ولو عرفت احوش حاجه والجو اللي احنا ايه بنكون متعايشين وعايشين فيه ده. طيب انت المفروض اصلا فين راس مالك؟ السؤال ده انا سأله من شويه بس ما جاوبتوش. فين راس مالك؟ راس مالك الحقيقي اللي انت اصلا اوريدي شغال بيه واللي انت بتتعايش بيه هو الجهاز بتاعك. الجهاز بتاعك ده اللي هو مشروعك بمعنى اصح.
انا النهارده جاي عشان اغير لك بس وجهة نظرك او مفهومك في حته راس المال وفي حته التطوير او الاستثمار كجرافيك ديزاينر. عايز بس ايه وجهة نظرك تختلف من النظره الطبيعيه للنظره الصح، وهي ان انت تعرف استثمارك ده رايح لفين. فانت راس مالك في الجهاز بتاعك، سواء انت شغال اوريدي على لابتوب، لو انت شغال مثلا على كمبيوتر، شغال على ايه بالذي، ده راس المال بتاعك. فالاستثمار الحقيقي ان انت تحط فلوس في راس المال بتاعك. طب انا هحط ازاي فلوس في الكمبيوتر؟ اعمل فتحه واحط ظريف عزيزي المشاهد. لا مش كده لا. اي حاجه، خلينا نتفق ان انا دلوقتي عندي كمبيوتر تمام، لو انا عايز جيت بعد مثلا سنه، جيت النهارده عايز ابيع الكمبيوتر، هيجيب لي فلوس ولا لا؟ هيجيب فلوس. عظيم قوي. يبقى الفلوس يعني قيمتها لسه موجوده، صح؟ الكمبيوتر قيمته لسه موجوده، ما فقدش قيمه كبيره من قيمته، يعني اكيد مع الوقت قيمته بتبدا تقل، ومع ذلك فانت متطلع منه فلوس. فانت كانك بالظبط اي حاجه بتحطها في الكمبيوتر، اي فلوس بتحطها في الكمبيوتر، مثلا انا بقول كمبيوتر، ممكن لابتوب، ممكن يكون كيسه اللي هو الكمبيوتر الجو متعرف عليه. فانت اي حاجه بتحطها، اي فلوس بتحطها في الكمبيوتر، كانك بالظبط بتشغلها، كانك بتديله فلوس فالفلوس دي بتشتغل، كانك حاطط فلوس في مشروع. طيب ايه اللي ممكن احطه فيه الفلوس بتاعتي ككمبيوتر؟ احنا زي ما احنا قلنا ايه القلشه اللي شويه ديت، لا مش هتحط في الكمبيوتر فلوس من الجنب تطلع لك اكتر. الكمبيوتر مثلا انت دلوقتي كشغال، واحد شغال مثلا على لابتوب، ايه اللي ممكن تطور منه؟ معظم اللابات تقريبا، الناس اللي لسه بادئه او الناس اللي موجوده اوريدي بس بتحاول تطور لسه، بتكون الشاشه بتاعتها الوانها ضايعه اصلا، تمام؟ وده بيجي على حساب ايه؟ ان انت كل شويه تقعد تعدل، وكل شويه تلاقي الالوان مش مظبوطه، وتيجي تبص من الموبايل تروح تعدل، فممكن تحتاج ان انت تجيب شاشه تانية. طيب انت رحت جبت شاشه تانية، هل فلوسك راحت على الارض؟ يعني انا جبت شاشه ففلوسي راحت على الارض؟ لا، ما راحتش على الارض، هي لسه موجوده ولسه بتستثمر فيها. يعني عايز اقول لكم على حاجه، ان انا كاحمد اهوت، لما كنت بجيب اي حاجه موجوده حواليا دلوقتي او موجوده عندي او موجوده في الجهاز بتاعي، كان بيتقال لي انت بترمي فلوسك على الارض. لا، مش بتترمي على الارض، لان ده استثمار. فانت داخل لك فلوس عايز تصرفها، اصرفها على الجهاز بتاعك. بلاش جو يعني بلاش جو. بص يا ميسره، الصوت عندي مظبوط، يعني انا شايف موجات الصوت بتاعتي على جنب، فغالبا من الديسكورد، يعني مش هتكون من عندي ان شاء الله. ف فبلاش فكره، انا معلش احنا قطعنا كده شويه، فبلاش فكره ان انت تضيع فلوسك على الارض. لازم تكون عارف الانكم، الفلوس الداخله جايه منين ورايحه على فين، علشان تبقى غني. ودي اللي المفروض بصراحه ان انا استضيف فيها خيري. بصراحه انا كنت عايز خيري الصراحه يتكلم في الموضوع بتاع النهارده، لسه هنكمل في الكلام شويه، مش هنطول عليكم النهارده ان شاء الله، هيكون الموضوع خفيف وظريف خالص يعني، بس يعني طلعت انا اتكلم فيها النهارده. طيب انا واحد عندي كمبيوتر مثلا، تمام، عايز ازود اللابتوب، برضو نفس النظام في حته الرامات. مثلا انا عايز ازود رامات، ايه اللي هيفيدني؟ والله الرامات مثلا هتديني ان انا افتح مثلا الفوتوشوب والإليستريتور في نفس الوقت من غير ما يهنج، وافتح المتصفح واتعايش، هخلص شغل اسرع، فده كده هيطور من شغلي، هيطور من المشروع بتاعي، هيزود لي الانكم. ده استثمار في الفلوس، تمام، مفيش مشكله. خلاص في خطتي هجيب رامات، الرامات دي بكام؟ كذا كذا، نسال هجيب رامات كذا يوم كذا ان شاء الله لما يجي لي فلوس بتاعت كذا. طيب فالرامات اللي انا اشتريتها ودفعت الفلوس اللي معايا فيها، لما نيجي بعد فتره لو انا خدت نفس الفلوس رحت صرفتها على الفاضي، فانت كده رميتها، انت حطيتها على الارض. عامله بالظبط زي كان في نظريه بتقول ايه، انت لو تفكيرك نفسه، اللي انا بحاول اغيره دلوقتي، انت تفكيرك نفسه لو فضل زي ما هو هتفضل ايه في مكانك. فبيقول لك لو واحد غني عطى فلوسه كلها لواحد فقير، الفقير هيرجع تاني فقير والغني هيرجع تاني غني. ازاي؟ تفكير الشخص الغني بيبدا يستثمر الفلوس، يعني هو عنده مصنع مثلا، تفكير الشخص الفقير انا معايا فلوس كتير هروح اشتري من المصنع، فالفلوس هترجع تاني للغني، فهيفضل غني. الفقير هيرجع تاني فقير لانه ما عندوش، ما عرفش يستثمرها. فانا بنتكلم انت دلوقتي كواحد جرافيك ديزاينر لازم تعمل ايه؟ لازم تستثمر الفلوس بتاعتك، هتستثمرها في الكمبيوتر بتاعك، تستثمرها في الحاجات اللي تساعدك على تطوير شغلك. ممكن انت مثلا تكون محتاج جرافيك تابلت، ممكن
عادي كتطوير يعني تطوير مش مقتصر بس على المستوى التكنيكال، ان انت تتعلم فنيات، ان انت تطور من نفسك من ناحية المعلومات وخلاص. لا، عندك تطوير من ناحية الجهاز نفسه، ما الجهاز نفسه ما يكونش ميت معاك وتقعد تنحت في الصخر ومستواك يبقى كويس اصلا بس الجهاز مش مساعدك. طيب في ناس على فكرة بتبعت لي يعني اوريدي بيصمموا على الموبايل، في ناس بتشارك في استشارة تصميمات على فكرة بتشارك من الموبايل، في ناس بتشتغل على كمبيوتر حرفيا بيكون عيان. كلمة عيان دي قليلة على الكمبيوتر، انا بجد والله بيبقوا صعبانين عليا، بيعفروا ومستواهم بيكون كويس بس الجهاز مش مساعدهم. طب انا اعمل ايه بقى؟ انا اصلا اوريدي مش عارف اوصل لعميل. طب ما توصل لعميل، انت ايه مشكلتك؟ احنا اتكلمنا قبل كده عن موضوع الوصول للعميل وازاي توصل لاول عميل، ازاي تطور من شغلك، كل الحاجات دي موجوده على اليوتيوب عندنا. هحاول برضو احط في الاي اللي فوق مثلا حاجه نكون اتكلمنا فيها في موضوع زي كده. بس ايه مشكلتك؟ ابدا، اي فلوس تجيلك استثمرها في ايه؟ في حاجه، في جهاز بتاعك. انت دلوقتي على ارض الواقع عايز تتعلم، انت دلوقتي عايز تتعلم، فممكن تستثمر جهاز والدك مثلا، جهاز اللي في البيت، جهاز اختك، جهاز اخوك. ممكن تستثمر الاجهزه اللي حواليك واشتغل بيها، وبعد كده مع اول فلوس تجيلك تبدا تجيب الحاجه الخاصه بيك. مش لازم تجيب حاجه قويه. طب جبت حاجه خاصه بيا، بعدين جه مبلغ من المال، ما ارموهوش بقى واروح اصرفه على شي ان عشان اعرف ناس بتصرف على شي ان كتير، ولا اروح اصرفه على مش عارف ايه واروح اشتري حاجات ملهاش لازمه، ميك اب والحاجات دي كلها. لا، ابدا اصرفه على حاجه تجيب لي فلوس، تدخل لي دخل تاني، زي الكمبيوتر بتاعي، ان انا اجيب رامات، ان انا اجيب شاشه، ان انا اجيب هارد اس اس دي مثلا، ان انا اجيب اي حاجه هتطور لي من شغل، اجيب كيبورد، اجيب جرافيك تابلت، اجيب ماوس يسهل لي بدل الماوس اللي بيوجع لي ايدي وبنتعب، اجيب كرسي. على فكره الكرسي انت بتستثمر في صحتك جنب شغلك، يعني انت فاهم، لان انت قدام مع النظره البعيده لما تيجي تبص لقدام خالص هتلاقي نفسك عندك امراض الدنيا والاخره في ظهرك، فمش هتشتغل اصلا كويس وهتروح تتعالج وهتخش في قصه طويله. فانت اي حاجه حرفيا بتصرفها في الجهاز بتاعك في شغلك ده مشروعك، كانك عندك محل. اي حاجه بتصرفها فهي استثمار ليك، بتشغل الفلوس دي. فاستثمر في جهازك، استثمر في شغلك، احسن ما تروح ترمي الفلوس على الارض. كريم عبد الحميد، لا بترشد ايه بالظبط عشان ما فهمتش. طيب برسوم كاتب كده بتوع الميك اب يزعلوا عبد لا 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 لا، تمام بس انا بنتكلم بجد في الصح يعني. ميسره وبتوع شيء لا حول ولا قوه الا بالله. احنا مش جايين نزعل الناس، بس احنا جايين نتكلم في منطلق عام، انت الاستثمار منطلق ان انت ما ترميش فلوسك على الارض وانك تستثمرها عشان تجيب لك فلوس تانية، ويبقى اصرف جزء منها في شهواتك يا صديقي عادي. انت المفروض تكافئ نفسك، يعني الحته ديت ايه ممكن نبقى نتكلم فيها بعدين. فكره المكافاه، انت بعد مثلا اشتغلت وطلع عينك فتره كافئ نفسك. المكافاه في مكافئات لحظيه وفي مكافئات على المدى البعيد. في مكافئات على المدى البعيد جدا ازاي؟ مكافئات اللحظيه مثلا ان انت وانت شغال تاخد راحه، لان انت ما ينفعش تشتغل 12 ساعه متواصله، لازم تفصل في النص، لازم تريح اعصابك. يعني انا عايز اقول لك ان انت لو اشتغلت 12 ساعه متواصله واشتغلت مثلا 10 ساعات لمده 12 ساعه وعطيت لنفسك بريكات مثلا نص ساعه في 4 مرات في ال 12 ساعه، هتعمل شغل في فيهم 10 ساعات شغل بس اكتر من ال 12 ساعه. فدي اللي هي الايه المكافآت القليله اللي قريبه. في مكافآت بعيده مثلا اخر الاسبوع ان انت تخرج، في دي المكافآت البعيده ان انت تفصل، ان انت مثلا في اخر اليوم تفصل تروح اصلا تخرج تروح مثلا حاجه جنبك مثلا. في مكافآت البعيده شويتين 3 وهي المصيف ان انت تروح تصيف، فدي مكافآت سنويه مثلا. فالمكافآت دي مهمه جدا على فكره، يعني جنب الموضوع، يعني المكافآت دي مش فلوس على الارض، لا المكافآت دي مهمه لنفسيتك لان انت شخص بتشتغل بنفسيتك. يعني في كوميك مشهور اصلا طالع ترند بقاله فتره من قريبه، يعني لسه الوقت اللي احنا فيه ده كان بيتكلم في فكره ان انت طول ما انت معتمد على مزاجك مش هتنجح. لا احنا معتمدين على فكره، الجرافيك ديزاين مهنه فنيه بتعتمد على المزاج بشكل كبير جدا، تمام؟ فالكوميك ده مش صح. يعني احنا بنضحك ونهيخو مع بعض وكل حاجه، بس الكوميك ده مش صح. انا اشتغلت طلع عيني ادلع نفسي بقى، انا بشتغل ساعتين وبرتاح 10. يعني هو طالما انت بتنجز في شغلك في الساعتين دول وبتريح مظبوط، يعني الدنيا المعادله ماشيه معاك مظبوط خلاص. لكن لو انت ما بتنجزش شغل في الاخر فدي غلطه عندك اكيد، دي هتلبس فيها لبسه وحشه قوي. تمام.
هو اوريدي على فكره احنا خلصنا الموضوع، بس ايه يعني وجهه معينه عايزك تركز عليها وانت متعايش في شغلك، لان هو الموضوع بيأثر على المدى البعيد جدا. ف يعني مهم جدا انت تكون واخد بالك من نقطه زي كده. انا مش عايز اطول في الفيديو اصلا النهارده، انا كفايه في حلقه لسه منزلينها، لو انت لسه ما اتفرجتش عليها على اليوتيوب روح اتفرج عليها، حلقه موقع باك دور. حرفيا انت ممكن تدخل في مجال الباكجينج وانت قاعد بتتفرج على الحلقه، انت فاهم الحلقه سهله جدا، موقع بيدي لك تسهيلات رهيبه جدا. وفي واحد هيكسب اكاونت بريميوم من موقع باك دورة في الحلقه اللي هناك ديت، فممكن تروح تشوفها، هحسبها لك في الايل فوق برضو على اليوتيوب. ولو بتتفرج عليا ولسه ما عملتش سبسكرايب يا نهار ابيض ازاي يعني؟ زي سبسكرايب وفعل زر الجرس على طول دلوقتي. يلا حد عنده اي سؤال يا شباب في الكومنتس؟ برسوم عايز اعوض اللي صرفته عندنا. لا ما خلاص يعني انت ممكن ترمي التعويض ده ايه ورا ظهرك، فاهم، وركز في اللي جاي. احنا داخلين على ايه؟ فكل جنيه جاي ابدا استثمره في حاجه حواليك، ابدا استثمره في مشروعك، لان انت يعني كانك بتحوش بالظبط بس في الصح. انت بتستثمر فلوسك مش بترميها على الارض، هي دي الكونسبت اللي احنا بنتكلم فيها النهارده. فاستثمر فلوسك، خد الفلوس الجنيه في مثلا هنقول رقم عشوائي، مثلا 1000 جنيه داخله، فال1000 جنيه دي مثلا هناخد منها 700 جنيه استثمار و300 جنيه اساسيات. الاستثمار صح، يا نهار ده كويس ان احنا طولنا شويه. في حته وقعت مني مهم عايزين نتكلم عليها. الاستثمار على فكره مش بس في الحاجات الماديه زي الكيسه وزي الكمبيوتر وزي الشاشه وزي الرامات والكلام ده كله. الاستثمار بينطبق برضه في البرامج. يعني فكره ان انت اصلا بتصرف فلوسك على برنامج زي مثلا الفوتوشوب، مثلا موقع زي باك دور، ولا موقع زي فريبك، ولا موقع زي ايه بالذي، فده استثمار. انت بتستثمر في شغلك، انت بتصرف فلوس بس في حاجه هتعيد عليك بالنفع. لان انت لما تصرف على الفوتوشوب هيدي لك الجينيريتيف مثلا، هيدي لك مزايا اكتر ان انت تعمل جنريشن وانت شغال، تسهل عليك شغلك، هتخلص لك شغل اكتر. فاوريدي ده استثمار، لان هيجي لك مقابل ده مبلغ من الفلوس مثلا اكتر من اللي انت دفعته في الموقع. مثلا زي باك دورة هيدي لك مثلا امكانيه ان انت تعرض الشغل بطريقه احترافيه، زي ان انت تعمل مش عارف ايه، فده استثمار. زي موقع زي فريبك، ان انت لما تيجي تاخد صور مثلا هاي كواليتي، تصميمات مثلا PSD، هتاخد منها حاجات مهمه بالنسبه لك، هتسهل عليك شغل كتير، فده استثمار. فانت استثمارك في السوفت وير والهاردوير بتوعك، ده استثمار في مشروعك، ده استثمار في مكانك، ان انت تاخد زي عامله زي بالظبط ان انت تروح تاخد مكان في بره مثلا كمحل وتبدا تجهزه وتعمله كمكتب ليك، فالعملاء يجي يقول لك على المكان ده استثمار برضه. فاي حاجه من اللي انا قلتها دي كل ده استثمار، ده مشروع ليك بيجني عليك المال، ده بيجيب لك فلوس اصلا، فده استثمار. استثمر في كل الحاجات دي مش بس في الهاردوير. انا الحمد لله ان احنا طولنا شويه. الفاتح اعتقد واحد من افضل الاستثمارات جرافيك تابلت وموقع انفاتو. موقع انفاتو تحفه جدا اقسم بالله، بيدي لك كميه حاجات رهيبه، بس مش عارف سعره بجد يعني غالي ولا قليل. يعني بصراحه انا ما دورتش على فكره الدفع في موقع انفاتو، بس كواحد شغال ايه بالذي، سواء مونتاج او ديزاين او 3D، يعني هو اوريدي شغال في اي حاجه، هو هيوفر لك حاجات جامده جدا والله. بالظبط. جرافيك تابلت بص هو حاجه مش اساسيه، بس طالما هو هيسهل عليك الشغل، طالما هو هيعلي من مستواك شويه كمان، استثمار، دوس هاته. بس شوف الاهم فالاقل اهميه. يعني اكتب كده مثلا انا عايز اجيب كذا، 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 وبعد كده رتب الاهميه. والله ده اهم بالنسبه لي عشان ده هيخليني اعمل كذا كذا كذا، وهيفتح لي مجال في كذا. طب حلو، هات ده الاول، ده التاني، ده التالت، ده الرابع، ده الخامس، ده السادس. بعد كده ابدا بقى اقطع بقى، يعني اللي هو ايه، جمعت 8 اول واحد يلا هاته، جمعت تاني واحد هاته، تالت واحد هاته، رابع واحد هاته، وخلص من عليك. فانت كده ايه، ماشي صح، تمام. ما تروحش تجيب اقل واحد في الاهميه وتقول انا بستثمر، لا، شوف برضو ايه ترتيب الاهميات نفسها بالنسبه لك، علشان ده هيفرق معاك اصلا اوريدي. وبالمناسبه فكره التحويش برضو، يعني القيمه الماليه الحاجه، بص الحاجه اسعارها ثابته، العمله هي اللي قيمتها بتتغير. يعني ما نقولش مثلا جرافيك تابلت غلى، اقول قيمه الجنيه قلت، اقول قيمه الدولار علت، لكن هو الاسعار الحاجه بتكون ثابته. هو اللي بيغير اسعار الحاجه اسعار العمله نفسها. العمله نفسها قيمتها كبيره ولا قليله. ففكره ان انت تاخد العمله تحوشها عندك، فده انت كده مش بتستثمر. انت كده مش بتحوش اصلا، انت كده بتخسر نفسك. لان اوريدي ان انت مثلا حوشت دلوقتي 10000 جنيه مثلا،
وشايلهم عندك في الدرج، تعالى كمان كام شهر، تعالى نبص المدى بعيد شويه، معلش سنه، هتلاقي ال 10000 دول بقوا 7000. فانت كده انت كده ضيعتهم عليك. لكن ان انت تستثمر في حاجه عندك، ان انت مثلا تجيب حاجه زي الرامات، والرامات دي مثلا نقول مثلا تجيب مثلا حاجه زي بروسيسور، فالبروسيسور ده تكلفته قويه جدا، جبته عندك فقيمه البروسيسور ثابته، العمله اللي قيمتها بتقل، فلما تيجي تبيع البروسيسور بعدين فانت بتبيعه بقيمته اللي هي اوريدي ثابته، فانت حوشت فعلا، فانت يعتبر حوشت بلس ان انت شغلت فلوسك اللي انت حطيتها في البروسيسور. دي الكونسبت بتاعت النهارده. بس كده صديقي، ووصلنا لنهايه الحلقه. اتمنى تكون عجبتك، واتمنى تكون استفدت ولو بقدر قليل، واستمتعت ولو بقدر كبير. وما تنساش تقول لنا في الكومنتات انت بتصرف فلوسك في ايه، واشوفك على خير الحلقه الجايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.